بسم الله. أول شي بنجيب الطنجرة، بننزل فيها لترين حليب كاملين الدسم، وبعدين بننزل 10 ملاعق كبار نشا أو كوب كامل، نخلطهم على البارد مع بعض. هلا بنحطهم على النار. هلا بنضل نخلط لبين ما يثقل عنا القوام، وأول ما يثقل عنا القوام بنطفي النار. وآخر شي بنضيف شوية مستكة مع سكر مطحونين، بنخلطهم لآخر مرة وبس هيك، وبننزلهم بالصينية. وهلا بنخليها تبرد بدرجة حرارة الغرفة. أول ما تبرد عنا بننزل عليها مي باردة بوز بهذا الشكل. هلا بنحطها بالبراد 3-4 ساعات وبتكون جاهزة. هلا بنحضر التسقاية تبع الهيطلية. عندي هون كاستين حليب، بنزل فوقهم ملعقتين كبار سكر وشوية ماء زهر، بنخلطهم مع بعض ونحطهم بالبراد. وهيك الهيطلية كمان بتكون جاهزة. وهلا بنقدمها.